قصيدة بعنوان عيون للشاعر فهد الحي من البيع والقاء الشاعر نفسه. عيون فيها آلام وأحزان وفراق، والقلب يرجف في خوف ولوعة. حنا مع الأيام في طرد وسباق، ونزول بعض الناس شابه طلوعه، ولا الشعر مثل البحر ما له أعماق، أحد سمع وأحد يقفل سموعه. وعيون فيها حب للناس وأشواق، وعيون فيها حب للناس وأشواق، وتواصل العربان ما هي قطوعه، وتخيل مزن الخير لا لاح براق، وتتبع حياة اليانبت في سبوعه، وتتبع حياة اليانبت في سبوعه. عيون فيها لام واحزان وفراق، والقلب يرجف فيه خوف ولوعه. حنا مع الايام في طراد وسباق، ونزول بعض الناس شابه طلوعه، ولا الشعر مثل البحر ما له اعماق، احد سمع واحد يقفل سموعه. وعيون فيها حب للناس واشواق، وتواصل العربان ما هي قطوعه. وعيون فيها حب للناس واشواق، وتواصل العربان ما هي قطوعه، وتخيل مزن الخير لا لاح براك، وتتبع حياة اليانبت في سبوعه. عيون فيها لام واحزان وفراق، والقلب يرجف فيها خوف ولوعه، والقلب يرجف فيها خوف ولوعه. وسلامتكم.